المزمور الثاني. علاش هاجوا الأمم واتفقوا الشعوب على الباطل؟ ناضوا ملوك الأرض واتفقوا الرؤساء مع بعضياتهم ضد الرب وضد الملك اللي دهنوا الرب، وقالوا خاصنا نهرسوا سناسلهم ونتفكوا من حبالهم. ولكن اللي جالس على العرش في السماء كيضحك، الرب كيتهكم عليهم. ومن بعد كيتكلم معاهم وهو غضبان، وبقوة السخط ديالو كيخلعهم وكيقول راني اختاريت الملك ديالي في صهيون الجبل ديالي المقدس، راني غنخبر بداك الشيء اللي بغى الرب، راه قال لي انت ولدي وانا اليوم ولدتك، طلبني ونعطيك كاع الامم ورث ليك، وكاع الارض تولي ملك ديالك، غتحكم عليهم بقطيب الحديد وغتهرسهم بحال الماعون ديال الفخار. ودابا ديروا عقلكم الملوك وردوا بالكم أحكام الأرض، خدموا للرب بالاحترام وقبلوا الحكم ديالو وانتم متواضعين، سجدوا للملك باش ما يغضبش وتفناو في الطريق، حيت راه دغيا كيشعل الغضب ديالو، سعدات كاع اللي كيعولوا عليه.